شوفوا الوضعية كيفاش بعد صلاة الجمعة. بعد صلاة الجمعة يبقى وأنا راجع دائما ولا بلادنا واش يتجنب الثورة العربية لأنها موسم تاع الثورة العربية خاصة على الصحراء الوسطى تاع الفلسطينيين اللي كانت الثورة وين الرؤية شوفوا المحاورات ننتظرها يبكروا هذه الجمعة إن شاء الله. وعند الفصل على 19 درجة من عنابة لسكيكا لبداية العاصمة كيف وصفوا من استخدام وهران 27 في غرب بلاد حسن الفيديو من البلد فورلوت في عباس 19 من الشهر 18 درجة على الصحراء الوسطى حتى في بلاد يكون عيسى الحضرة